حاسة بالوجع، وأهلي مثلا هيك تعبانين وما معهم شي. مثلا العيشة هون غير غير. ما هون بفوت بزاروبة ما بعرف وين صرت. مثلا فوت بهاي الحارة طلع هيك كنت بهديك الحارة، ما بعرف شلون صرت بضيع. وهناك بسوريا بفوت بالحارة، بطلع من حارة، ما عندي مشكلة هناك بسوريا، بعرف كل دخلاتها وكل شي فيها. ما عندي أصحاب هون. كنت أروح على جنينة مثلا هيك، أبي ياخذني على أصحابي، عند رفقاتي، مثلا ياخذني عند أهل أمي هيك. بتمنى هلا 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 بكون بسوريا، هلا هلا.